السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا الاركيتكتور ديال واحد لاباز دو دوني اس كيو ال سيرفر. أول حاجة غادي نشوفوا واحد نظرة عامة على لاباز دو دوني في اس كيو ال سيرفر على بركة الله. جينيرالمون ملي تنكريو واحد لاباز دو دوني في اس كيو ال سيرفر بحال تنكريو 3 فيشي. ان فيشي تتكون ليكستونسيون ديالو .mdf. هاد لو فيشي تيتسمى جينيرالمون الفيشي برينسيبال ولا فيشي بريمير. تيكونوا فيه لي ديفيرونس انفورماسيون على لا باز دو دوني وعلى لي زوتر فيشي. تاني حاجه تلقاو واحد لو فيشي ليكستونسيون ديالو .mdf. هاد لو فيشي فاكولتاتيف، يعني لادمينستراتور هو اللي تيديسيدي واش يكري هاد الفيشي ولا لا. ثالث حاجه تلقاو الفيشي ليكستونسيون ديالو .ldf. هاد لو فيشي تيخدم الجورناليزاسيون، بقى تيتسمى لوغ فايل، يعني فيشي دو جورناليزاسيون ديال لي ديفيرون ترانزاكسيون اللي ممكن نديرو على لا باز دو دوني ديالنا. نشوفو كل فيشي اون ديتاي. اول حاجه لو فيشي MDF ماستر داتا فايل. هاد لو فيشي تيكونوا فيه لي ديفيرون انفورماسيون اللي خاصنا ولا اللي خاص لو سيستيم دو جيستيون دو باز دو دوني باش يتعرف على باز دو دوني ديالنا، وتيكونوا فيه دوطخ انفورماسيون على لي زوتر فيشي اللي تيكونوا لا باز دو دوني، لحقاش كيما شفنا ان باز دو دوني ما هي الا واحد لونسومبل ديال لي فيشي. تاني حاجه تلقاو لي زوبجي، يعني هذوك لي ديفيرون زوبجي اللي شفنا في الدرس القادم، لي طاب، لي اندكس، لي تريجر ولا لي ديكلونشور 3.2 سسبونسيون. كاع لي زانفورماسيون عليهم تتكون ستوكيه في هذا لو فيشي بريمير ولا في لو فيشي سكوندير اللي فاكولتاتيف. الى استعملنا غادي يكونوا فيه ويكونوا دي بوينتور على دوك لي زانفورماسيون في لو فيشي بريمير. ثالث حاجه ان ان فيشي ماستر داتا فايل ولا واحد الفيشي اللي برينسيبال ولا فيشي بريمير، ليكستونسيون ديالو خاصها تكون .mdf. هي اون اكستونسيون اللي ريكوموندي، يعني نقدروا نبدلوها، ولكن من الاحسن نحترموا لي ريكومونداسيون ديال لي زيكستونسيون باش نكونوا عارفين كل فيشي ولو رول ديالو. ثاني فيشي تلقاو في اون باز دو دوني لو فيشي نيكست داتا فايل. هاد لو فيشي هو ان فيشي فاكولتاتيف، يعني l'administrateur هو تيديسيدي واش يدير ليه لا كرياسيون ولا لا. جينيرالمون الا كريينا واحد الفيشي سكوندير، لي زانفورماسيون على لي زوبجي ديالنا تيكونوا فيه ولي ريفيرونس ديالهم تيكونوا في لو فيشي بريمير. شنو هو لافونتاج ديال اننا نكرييو واحد لو فيشي سكوندير؟ لافونتاج هو اننا ممكن نستوكيو شاك فيشي في واحد لو ديسك دور، دونك ويكونوا لي ريفيرونس في لو فيشي بريمير. دونك لا ليكتور و ليكريتور من هاد لي فيشي غتكون سريعه لاننا تنخدموا 3 ديسك دور اون باراليل. وكما شفنا بالنسبه لي فيشي برينسيبال، لي فيشي سكوندير عندهم ليكستونسيون .ndf اللي هي اون اكستونسيون ريكوموندي، يعني نقدروا نحترموها نقدروا ما نحترموهاش، ولكن من الاحسن نحترموها باش نعرفوا كل فيشي وشنا هو الغول ديالو. ثالث فيشي تلقاوه في لا باز دو دوني ولا لور دو لا كرياسيون دو لا باز دو دوني هو لو فيشي LDF ولا log data file. هاد لو فيشي هو واحد لو فيشي اوبليغاتوار بحال لو فيشي برينسيبال، تيكونوا فيه دي انفورماسيون على ديفيرون ترانزاكسيون اللي وقعوا في الباز دو دوني، يعني لي انسيرسيون لي موديفيكاسيون لي سيليكسيون 3 بوين دو سسبونسيون. نورمالمون شاك باز دو دوني خاصها تكون عندها هاد لو فيشي لانه اوبليغاتوار، والاكستونسيون ديالها تكون .ldf حتى هي اون اكستونسيون ريكوموندي، يعني نقدروا نشونجيوها الى بغينا. دابا جو بونس بلي فهمنا لي فيشي اللي تيكونستيتيو اون باز دو دوني، فهمنا لاركتيكتور ديال الباز دو دوني. ان شاء الله غادي نختموا هذا الدرس بالاركتيكتور ديال واحد لو فيشي LDF ولا MDF ولا NDF. الوغ لا ستركتور دي فيشي دو دوني، جينيرالمون نعتبروا بان عندنا ان فيشي اللي تيكونستروي لا باز دو دوني. واحد من هذوك لي 3 تيب اللي شفنا لا كونستركسيون ولا لا ستركتور ديالو تتكون على هذا الشكل. اول حاجه تلقاو بانه مكونستروي من دي زيكستونسيون. غادي نفهموا اشنا هي اكستونسيون. جينيرالمون نلقاو مثلا باغ اكزومبل اكستونسيون 1 اكستونسيون 2 على حسب الباز دو دوني ديالنا. هاد الاكستونسيون تتكون لا طاي ديالها 64 كيلو اوكتي. علاش؟ لحقاش كل اكستونسيون تتكون من 8 باج، يعني باغ اكزومبل اون باج تكون فيها 8 كيلو اوكتي. كل اكستونسيون تيكونوا فيها 8 باج دو 8 كيلو اوكتي اللي تيعطينا 64 كيلو اوكتي. نورمالمون
علاش تناخدو هاد لا ستركتور ديال لي فيشي، وعلاش ما ناخدوش ان ستركتور نورمال اللي مولفين في لي فيشي العاديين. مي تنديرو هاد لا ستركتور ديال لي فيشي تعطينا واحد لا رابيديتي في الليكتور وفي ليكريتور، وكذلك ليكستونسيبيليتي. يعني باغ اكزومبل حنا من الاول في الاول ملي غنكريو واحد الباز دو دوني غادي نحددو بان لا طاي انيسيال ديالها باغ اكزومبل بان 50 ميجا اوكتي. هاد لا ستركتور تتمكننا باننا من بعد نقدروا نزيدوا في لا طاي، نقدروا باغ اكزومبل نقسموا لا باز دو دوني ديالنا بليزيور فيشي ايتترا. دونك جينيرالمون هذه هي لا ستركتور ديال واحد لو فيشي اللي تيكون لينا لا باز دو دوني ديالنا. تيتكون من دي زيكستونسيون دو 64 كيلو اوكتي، شاك اكستونسيون فيها 8 باج وكل باج فيها 8 كيلو اوكتي. دونك جو بونس دابا بلي فهمنا لا نوسيون ديال لي فيشي دو باز دوني، فهمنا لا ستركتور ديالهم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.